Crazy Savage، Crazy Savage، ولا الضايع ولا الضايع. كل القصة واللي فيها ما عاد ضل حدا يحميها، واذا في مثل المثل ما بيقول حاميها حراميها، ما حدا عرف شو يلي صار، كلمة وراها انفجار، العالم تهرب وتعيط شظايا عم تطير دمار. صرنا 5 سنين العالم كلها علينا ملينا، كان عمري 16 سنة لسه موعيد عالدنيا مليح، صارت شغلة اسمها أزمة ما تركتنا نستريح، وين نفكر رح اكبر وشوف شبابي، صار الوضع بالبلد هويتك ضاعت منك انت مشبوه، انكسرت انت عرعور وفوها تو مواطن عادي مواطن سوري مشهور ماني غامض، يلي بيطول الحصر ما بيقول عنه حامض. امريكا عم تقتل، تركيا عم تستقبل، الاردن عم تزل، السعودية عم تحل، حتى روسيا عم ترسل، بلاد العالم كلها عم تقتل وتشتغل فينا. بدي احكي عن بلد رباني، عن وطن حضني، عن بيت حماني، عن ام زاوتني فجأة تحول لخرابة، بقلب حارتنا في دبابة عم ياكل كل غرابة، بلادك عم يدمروا فيكي، مو انت امك مو انت ترابك مفضل عليهم، عم يعتموا فيكي زعلانة منهم، معلش يا امي طولي بالك بكره بيصحوا، لسه ما صحي ونص ولادك ليكم بالغربة عم يبكوا، بيقولوا بدنا نحمي سوريا بدنا نحمي شعبها، كنا بحالنا شو بدكم منا عامتوها، لا ما كحلتوها، مريت السنين ولسه ما كنا نخلص، سؤالي ليش ما حدا بيعرف؟ نسمع اخبار كالعادة، خسارة وعالم عم تموت تحت اسم الشهادة، شهيد ورا شهيد البلة بكوينة بتضل عم تزيد، فلان اختفى من اول الازمة لاهله كان وحيد، وفلان قرر يتغرب ويطلع من هالبلد، والكل بيقول اكيد بنرجع. عندي رفقات كثير طلعت بحفلة زفافة، بس ما كانت زفة فرح كانت زفة استشهاده. انت الشاب انت مغضوب عليك، منين بدك تجيبها لحتى تجيبها، واكثر من ضربة على الراس بتوشح، يا ربي بلش يخرب هالوطن رغم خرابه لسه ارضه جنة. بدي احكي عن بلد رباني، عن وطن حضني، عن بيت حماني، عن ام زاوتني فجأة تحول لخرابة، بقلب حارتنا في دبابة عم ياكل كل غرابة، بلادك عم يدمروا فيكي، مو انت امك مو انت ترابك مفضل عليهم، عم يعتموا فيكي زعلانة منهم، معلش يا امي طولي بالك بكره بيصحوا، لسه ما صحي ونص ولادك ليكم بالغربة عم يبكوا. شباب البلد شوي شوي صارت عم تهاجر، البلد عم تفضى، الأزمة عم تكبر لا ما عم تصغر، مواليد ال90 كلكم لبرا البلد، مواليد ال80 يلا كمان لبرا البلد، صارت الفكرة تطفيش ويلي ضل خدوه من حضن اهله، خرج نطاق الوطن صرنا. بدي احكي كلمة لساتها غصة بقلبي، انا ما طلعت من البلد لاني خايف على روحي، طلعت لاني خايف شوف دمعة امي، يمكن كل واحد عنده دمعة امه بهالدنيا ويلي فيها، الغربة لا ما تهزنا، يلي بيهزنا ابن البلد بالغربة عم يكسرنا، كل كلمة عم تطلع عم تتلمس وجع فينا، هالعتاب ما حيأثر يا حسرة انتهينا، بين اربع حيطان قاعد بهالدنيا عم بفكر من بلدنا كيف فينا واحد واحد عم تهجر، فينا واحد واحد عم تتهجر. بدي احكي عن بلد رباني، عن وطن حضني، عن بيت حماني، عن ام زاوتني فجأة تحول لخرابة، بقلب حارتنا في دبابة عم ياكل كل غرابة، بلادك عم يدمروا فيكي، مو انت امك مو انت ترابك مفضل عليهم، عم يعتموا فيكي زعلانة منهم، معلش يا امي طولي بالك بكره بيصحوا، لسه ما صحي ونص ولادك ليكم بالغربة عم يبكوا. lifeanddeathpro.com. وتهجرنا يا بي ونزحت فينا الأيام يا بي.